مرحبا، هذا مستشار نبي، واليوم سأخبرك عن موسم الإنفلونزا. لذلك دعنا نذهب معي ونشاهد هذا الفيديو الإعلامي. موسم الإنفلونزا فترة زمنية تتكرر سنويا تتميز بانتشار فاشيات الأنفلونزا. يحدث الموسم خلال النصف البارد من العام في كل نصف من الكرة الأرضية. يمكن في بعض الأحيان التنبؤ بنشاط الإنفلونزا وحتى تتبعه جغرافياً، في حين أن بداية نشاط الإنفلونزا الرئيسي في كل موسم يختلف حسب الموقع، فإن هذه الأوبئة الطفيفة في أي مكان محدد تستغرق عادة حوالي 3 أسابيع لتصل إلى ذروتها، و3 أسابيع أخرى لتقل بشكل ملحوظ. السبب: الإنفلونزا 3 عائلات فيروسية، إنفلونزا A و B و C هي العوامل المعدية الرئيسية التي تسبب الإنفلونزا. خلال فترات انخفاض درجات الحرارة تزيد حالات الإنفلونزا بمقدار 10 أضعاف أو أكثر. على الرغم من ارتفاع معدلات الإصابة بالإنفلونزا خلال الموسم، فإن الفيروسات تنتقل فعلياً بين السكان على مدار السنة. عادة ما يرتبط كل موسم سنوي للإنفلونزا بنوع فرعي رئيسي من فيروس الإنفلونزا. يتغير النوع الفرعي المرتبط كل عام بسبب تطور المقاومة المناعية لسلالة العام السابق من خلال التعرض واللقاحات والتغيرات الطفيلية في سلالات الفيروسات الخاملة سابقاً. الآلية الدقيقة وراء الطبيعة الموسمية لتفشي الإنفلونزا غير معروفة. بعض التفسيرات المقترحة هي: غالباً ما يكون الناس في الداخل خلال فصل الشتاء، ويكونون على اتصال وثيق في كثير من الأحيان، وهذا يعزز الانتقال من شخص لآخر. قد يؤدي الانخفاض الموسمي في كمية الأشعة فوق البنفسجية إلى تقليل احتمالية تعرض الفيروس للتلف أو القتل بسبب الضرر الإشعاعي المباشر أو التأثيرات غير المباشرة مثل تركيز الأوزون، مما يزيد من احتمال الإصابة. تؤدي درجات الحرارة الباردة إلى جفاف الهواء، مما قد يؤدي إلى جفاف الأغشية المخاطية، مما يمنع الجسم من الدفاع بشكل فعال ضد عدوى فيروس الجهاز التنفسي. 2 3 4 يتم الاحتفاظ بالفيروسات في درجات حرارة أكثر برودة بسبب التحلل البطيء، لذا فهي تبقى لفترة أطول على الأسطح المكشوفة، مقابض الأبواب، أسطح العمل، إلخ. في الدول التي لا يذهب الأطفال فيها إلى المدرسة في الصيف، هناك بداية أكثر وضوحاً لموسم الإنفلونزا بالتزامن مع بداية المدرسة العامة. يعتقد أن بيئة الرعاية النهارية مثالية لانتشار المرض. يتغير إنتاج فيتامين د من الأشعة فوق البنفسجية في الجلد مع تغير الفصول ويؤثر على جهاز المناعة. أظهرت الأبحاث التي أجريت على خنازير غينيا أن انتقال الفيروس من الهباء الجوي يتعزز عندما يكون الهواء بارداً وجافاً. يبدو أن الاعتماد على الجفاف يرجع إلى تحلل جزيئات الفيروس في الهواء الرطب، بينما يبدو أن الاعتماد على البرد يرجع إلى عائل مصاب يتخلص من الفيروس لفترة أطول من الوقت. ولم يجد الباحثون أن البرد يضعف الاستجابة المناعية لخنازير غينيا للفيروس. وجدت الأبحاث التي أجراها المعهد الوطني لصحة الطفل والتنمية البشرية نتشد في عام 2008 أن فيروس الإنفلونزا له غلاف يشبه الزبدة. يذوب الغلاف عندما يدخل الجهاز التنفسي في فصل الشتاء، يصبح الطلاء قشرة صلبة، لذلك يمكنها البقاء على قيد الحياة في الطقس البارد مثل الجراثيم. في الصيف يذوب الغلاف قبل وصول الفيروس إلى الجهاز التنفسي. توقيت التباين الموسمي في الوفيات بسبب الإنفلونزا أو الالتهاب الرئوي في 122 مدينة أمريكية كنسبة من جميع الأسباب.
في الولايات المتحدة يعتبر موسم الأنفلونزا من أكتوبر إلى مايو، يصل عادة إلى ذروته في فبراير 11 مع خط أساس موسمي يتراوح بين 6.1% و 7.7% من جميع الوفيات. في أستراليا يعتبر موسم الأنفلونزا من مايو إلى أكتوبر، وعادة ما تبلغ ذروتها في أغسطس. توجد مواسم الإنفلونزا أيضاً في المناطق الاستوائية وشبه الاستوائية مع تباين من منطقة إلى أخرى. في هونغ كونغ التي تتمتع بمناخ شبه استوائي رطب، يمتد موسم الإنفلونزا من ديسمبر إلى مارس في الشتاء وأوائل الربيع. لقاحات الإنفلونزا. لقاحاً ضد الإنفلونزا تستخدم لقاحات الإنفلونزا لتقليل آثار موسم الإنفلونزا، ويمكن أن تقلل من خطر إصابة الفرد بالإنفلونزا بمقدار النصف تقريباً، نظراً لأن نصف الكرة الشمالي والجنوبي يكونان في فصل الشتاء في أوقات مختلفة من العام، فهناك في الواقع موسمان للإنفلونزا كل عام. لذلك توصي منظمة الصحة العالمية بمساعدة مراكز الإنفلونزا الوطنية بتركيبات لقاحين كل عام، واحد للشمال وواحد لنصف الكرة الجنوبي. وفقاً لوزارة الصحة الأمريكية، يزود عدد متزايد من الشركات الكبيرة موظفيها بلقاحات الأنفلونزا الموسمية، إما بتكلفة بسيطة للموظف أو كخدمة مجانية. يتكون لقاح الإنفلونزا 3 التكافؤ المحدث سنوياً من مكونات بروتين سكري سطحي هيماجلوتينين من فيروسات الأنفلونزا 3 2 و11 وبي. السلالة السائدة في يناير 2006 كانت 3 2. زادت المقاصة للأدوية القياسية المضادة للفيروسات أمانتادين وريمانتادين في 3 2 من 1% في 1994 إلى 12% في 2003 إلى 91% في 2005. ستارت سبيتش. داء السكري. الملايين من الناس يعانون من مرض السكري. عندما لا يتم التحكم في نسبة السكر في الدم بشكل جيد، يمكن لمرضى السكر أن يصابوا بسرعة بمجموعة واسعة من المضاعفات. يؤدي مرض السكري إلى ارتفاع نسبة السكر في الدم في الجسم، وتسمح هذه البيئة للفيروسات والبكتيريا بالنمو. إذا تم التحكم في نسبة السكر في الدم بشكل سيء، يمكن أن تتحول الإنفلونزا الخفيفة بسرعة إلى شديدة، مما يؤدي إلى دخول المستشفى وحتى الموت. تعمل سكريات الدم غير المنضبطة على قمع جهاز المناعة، وتؤدي عموماً إلى حالات أكثر حدة من نزلات البرد أو الأنفلونزا. وعليه فقد تمت التوصية بتطعيم مرضى السكر ضد الإنفلونزا قبل بداية موسم الأنفلونزا. سرطان. عادة ما يعاني الأشخاص المصابون بالسرطان من ضعف في جهاز المناعة. علاوة على ذلك، يخضع العديد من مرضى السرطان للعلاج الإشعاعي والأدوية المثبطة للمناعة، مما يزيد من قمع قدرة الجسم على مقاومة العدوى. كل شخص مصاب بالسرطان معرض بشدة لخطر الإصابة بمضاعفات الإنفلونزا. يجب أن يتلقى الأشخاص المصابون بالسرطان أو الذين لديهم تاريخ من السرطان لقاح الإنفلونزا الموسمية. تطعيم الإنفلونزا صارم أيضاً لمرضى سرطان الرئة، حيث يؤدي السرطان إلى مضاعفات الالتهاب الرئوي والتهاب الشعب الهوائية. يجب ألا يتلقى المصابون بالسرطان لقاح بخاخ الأنف. يتكون لقاح الإنفلونزا من فيروسات معطلة ميتة، وتتكون لقاحات بخاخات الأنف من فيروسات حية. لقاح الإنفلونزا أكثر أماناً لمن يعانون من ضعف في جهاز المناعة. يجب على أولئك الذين تلقوا علاجاً من السرطان مثل العلاج الكيميائي أو العلاج الإشعاعي خلال الشهر الماضي، أو لديهم شكل من أشكال السرطان في الدم أو اللمفاوية،
الاتصال بطبيبهم على الفور إذا اشتبهوا في احتمال إصابتهم بالإنفلونزا. شكرا لمشاهدة بلادي موسم الإنفلونزا الفيديو. آمل أن يكون هذا الفيديو قد تعطيك معلومات ضخمة حول. يرجى الضغط على زر الاشتراك لمشاهدة المزيد من مقاطع الفيديو الإخبارية والمثيرة.